d'Afrique ان شاء الله. وكنكون بين ليكيليبر وبحال اللي قلتي ولي تيست كنبغي نخلي كوميم واحد جروب باسكو ملي كتبدل بزاف ماشي مزيان علاش حنا كوميم خصنا نخليو واحد ليكيليبر في الجروب وتا لا كويرونس في الخدمه من الحق مع لي بليسيور اللي جاو في هذا الشهر كتعطي الفرصه لشي واحدين اللي تا هما كيستاهلوا. لو بتي غيدا كنعرفو ملي كان في نيس سي ان جوار دافنير اللي لعب تا هو في لي زيكيب دو جون ديال ليكيب دو فرانس كيلعب تيتولير ان سيري ا غادي مزيان عنده ان بروفيل ان بو اتيبيك في ميليو دو تيران كيبان لي هو التوقيت تا هو عنده 20 ans وكتشوفوا سي با كيك شوز qui me fait peur de tenter de voir les jeunes. Et j'ai le présent, mais quand je chauffe aussi l'avenir ou la progression de l'équipe. Donc voilà, c'est un message. Il n'y a pas de limite d'âge, mais il y a aussi le travail. C'est un joueur que je suis depuis 1 an et demi. كان يقدر يمشي مع les Olympiques, ما عطاتلوش l'opportunité, كان عنده des blessures. Donc voilà, je pense que c'est un joueur aussi talentueux, un peu dans le style de Azdin, Ounahi aussi. Donc voilà, c'est bien d'avoir plusieurs styles de jeu et والتوقيت باش نشوفوهم. وانا الشوفه ديالي وديما كانت عندي دونك مزيان نصلحوا هذا الشيء باسكو سينو غنبقاو ديما نهضروا على يا با دو ما كانش قانون ولا شي حاجه ديال البطوله هذه ما كايناش. انا عمري ملي دخلت في هذا لو بوست غنقول il faut prendre 4 joueurs ديال البطوله باش يفرحوا ولا 5 joueurs ديال السيريا ونشوفوا واحد ديال الجولف باش شي واحدين يفرحوا. c'est pas dans ma mentalité et c'est jamais هيدا اللي غنخدم. حتى واحد ما غادي يدير لي بريسيون على خصك تعيط واحد من البطوله اللي غيستاهل غيكون بحال اللي قلت. Après, la concurrence اللي كاينه اليوم في l'équipe nationale du Maroc ماشي ديال هادي اللي قبل باسكو سمعت شي واحدين كانوا قالوا وي بالحق قبل كانوا اللاعبين كانوا ما كيلعبوا الشامبيونز ليغ وكانوا كيجيو بالحق المغرب ديال قبل ماشي المغرب ديال دابا. هاد العام باغ اكزومبل عندنا 16 جوار ماروكان اللي كيلعبوا الشامبيونز ليغ اوروبيان. سي ان ريكور. قبل كان نور الدين نايبات يمكن طلال الكركوري وحنا لاعبين على الطيوح وفرحانين نجيو نلعبوا مع المغرب. دابا on a une sélection اللي peut-être on a 70 ou 80 joueurs de très haut niveau ملي كنديروا حتى دابا البري-سيليكسيون باش تدخل ديك بري-سيليكسيون صعيبه. دونك فورسيمون ملي طلعت النيفو ملي عندنا اللاعبين كيلعبوا في بايرن في مانشستر في ريال مدريد في سيريا في بوندسليغا فورسيمون حتى البطوله كتطلع وحتى باش تدخل في هاد لي 22 ولا 25 ديال المغرب. Bien sûr, eh ben, il faut être régulier, c'est très mais en plus, ملي كنشوف انا la jeunesse ديال les joueurs دابا قبل كانوا كيلعبوا في الشامبيونز ليغ كانوا عندهم 27 ans دابا كيلعبوا عندهم 19 ans. البارح كان واحد الولد عنده 17 ارسنا اصل ديالو مغربي 17 ans كيلعب الشامبيونز ليغ ضد الريال مدريد. اي بان سمحوا لي انا كمدرب المنتخب المغربي كنقول هي هذه النيفو اللي حنا بغينا وديما كنهضر على الخدمه خدموا على راسكم باش توصلوا في هذا ماشي قانونها لعب بطوله علاش ما كاين لا اللي غيستاهل غيكون وممكن نشوفوا كاين 10 ديال البطوله ان شاء الله ولا يستاهلوا في كوب دافريك وممكن لا بالحق لي ميور غيكونوا ان شاء الله. هادشي اللي كيامني. سؤال كوتش pareil très bonne question مع البريزيدون ومع لا ديريكسيون تكنيك هزينا واحد الطريق اللي بغينا هاد ليكيب اللي في كاس عرب ولا في الشان يكونوا لي يو 23 اللي غيلعبوا. علاش بغينا نطلعوا لي جون ديال البطوله جوستومون كنا كنقولوا باش يوصلوا في مستوى نحطوا لهم دي كومبيتيسيون اللي يكونوا كبارين ويلعبوهم مع الدراري الصغارين باش توما يكبروا في هاد لي كومبيتيسيون. حنا ما كيامناش واحد اللي عنده 32 ولا 33 يمشي يلعب الشان ويمشي يلعب كاس عرب هو يبين راسو باش يمشي من بعد يسيني شي كونطرا في الجولف ولا في شي فرقه اخرى. اللي حنا اللي كيامنا هي لا فورماسيون. مشينا في واحد الطريق مع لا دي تي ان مع لي بارتناريا اللي عندنا وحتى حنا في الشوفه ديالنا ديال كيفاش بغينا البطولات كبير وكل شيء نحطوا الفرصه لي جون باش هما يكبروا. دونك في كاس العرب وفي الشان ان شاء الله
لا بوليتيك ديالنا هي ان شاء الله نمشيو مع دي يو 23 نمشيو بالدراري اللي تزايدين من 2000 الفوق. علاش ما نمشيو حتى مع الدراري اللي عندهم 19 20 طون ويمشيو يتعلموا ويكبروا مع هاد لي كومبيتيسيون. هذه اللي كيامنا ماشي تكون اون دوزيام ايكيب اللي غنشوفوا الدراري جوستومون ديال البطوله اللي ما عندهمش فرصه اللي غيستاهلوا يمشيو يجيو ديريكت معايا وما كاناش ديك لابرونتيساج ونكونوا بحال نفرحوا الناس باش يلعبوا في ليكيب لوكال. بالعكس بغينا نحطوا لي جون باش حتى لي جون اليوم يعرفوهم اللي عندهم اون اوبورتونيتي يدخلوا في اون كومبيتيسيون تكون لو شان ولا كاس عرب اللي يقدروا يكبروا فيها ونحتى حنا نشوفوا لوجه جديد ودي جوار ا فور بوتونسييل. كنشوفوا كاين دي جون جوار بحال النقاش اللي كان في لي جوز اولمبيك بحال مبارك. عندنا خود رحيمي في الرجاء عندنا دراري في الوداد متراجي وبزاف اللي فتحوا في ان جينيراسيون اللي ما حطينا لهمش فين يلعبوا ان كومبيتيسيون. وديك لو شان وديك لا كاس عرب تقدر تعطينا بلوس دو فيزيبيليتي و بلوس دو سوليوشن بالنسبه للفيوتور ديال الكره ديال البطوله وديال ليكيب ا. دونك هي هذه. ومن بعد لو 11 تيب هي المشكل ديال المنتخب. باغ اكزومبل اليوم ما غاديش يكون دياز ما كانش حكيم زياش كان دي بليسي. دونك سا ديبون حتى ديال لي بليسيور. الحق بيان سور اكثر نقدروا نديروا ليكيب تيب لو بلو فيت بوسيبل نديروها. بالحق انا ديما قلت لكم مره اخرى ديك لي 6 ماتش ديال الكاليفيكاسيون هو لوبورتونيتي بالنسبه لي دير اون ريفيو ديفيكتيف ونشوفوا شي حوايج اخرين باش مور هادشي في موا د مارس غتكون علينا عام باش نلعبوا براتيكمون مع ليكيب تيب ان شاء الله. اكزاكتومون سؤال ممتاز. سي ان شانتيي اللي ماشي كيحلعني مي كي مبوز بوكو دو كيسيون على لافونيغ سورتو فهاد لا شارنيير سنترال. ملي رومان ما بقاش كيلعب بزاف عنده ليكسبيريونس مي سي كانكان اللي كنقول à l'avenir j'espère qu'il réglera vite la situation parce que مع l'expérience اللي عنده في هذا البوست c'est des postes qui sont très importants بالنسبه لنا. عندنا بقر اللي كيلعب ابخي فوالا عبد الحميد كان جا مره اخرى. اليوم بغيت نشوف جمال حركاس اللي عنده ان بون بوتونسيال شحال هادي كنت باغي نشوفو. وبغيت نشوف لو بتي عيد بودلال كي بريزونت لافنير باش حتى هو يحس بالجروب حتى حنا نشوفو في السيمانه كي داير مع الجروب. سي ان جوار دافنير اوسي باش نشوفو واش موجود واش ما موجودش واش غيكون موجود. بحال مع ازنو on prépare aussi parce que à l'avenir c'est un poste اللي باني faut qu'on commence déjà نخدموا عليه parce qu'après مازال تابع المنتخب beaucoup d'échéances et il faut préparer l'avenir avec ce genre de joueurs. C'est pour ça que entre septembre ou دابا ويمكن نوفمبر غنشوفوا le maximum de joueurs باش مور هادشي نكون عندي une idée très claire في هاد لي بوست. parce que بالنسبه لي مازال عندنا encore de la chance. مني نايف رجع في ان بون كلوب فين غيلعب و سي ان دي جوار امبورطون. بحال demain on sait pas ce qui peut arriver à ce poste si on a des blessures. Il faut vite trouver les solutions ان شاء الله. كيسيون. السلام عليكم كوتش. وليد لوباب موقع القناه الثانيه. احنا كنتبعوا بيان سور مع ستاف اون فان ترافاي او كوتيديان. كنعرفهم اي لاعب كاين بنتيك كاين بالعمري في هذا البوست كي في اوسي دابا عام وشي حاجه كيخدم مزيان وغادي في واحد البوست اللي ما كانش ديالو في الاول باسكو سي بلوس ان ميليو دو تيران. بنتيك دابا عاد وصل الزمالك كان في سانت ايتيان ما كانش كيلعب في فرنسا. دونك فوالا حتى هو كان في البطوله قبل في الرجاء عنده لا مارج دو بروغريسيون. بحال اللي كنقول بيان سور كنتبعوهم وممكن في لافونير نشوفهم يبقاو خدامين بحال اللي كنقول. مي بيان سور كنتبعوا اي لاعب. Non, il pourrait mériter. Il fait un très bon début de saison. Après, moi, j'ai une vision pour le moment actuel qui est que j'ai deux jeunes joueurs à fort potentiel qui ont pour moi un grand futur, Inch'Allah, s'ils continuent à travailler, qui sont Ismaël Saïbari. Il y a Bilal Khannous qui vient de... Il va falloir qu'il digère aussi son transfert à Leicester. Un joueur comme Amin, c'est un joueur qu'on connaît, qui est passé avec Hervé, qui est passé avec Vaïd, qui est passé avec moi. Qu'un joueur qui a envie d'avoir une place importante dans l'équipe. Donc voilà, et le jour où j'aurai besoin d'Harit, c'est pour qu'il joue. Si c'est pour prendre Amin Harit et le laisser sur le banc, je ne pense pas que ce soit des joueurs qui acceptent cela aujourd'hui de par leur statut.
Donc je préfère pour le moment aller sur des joueurs à une grosse évolution, sur qui je crois, sur qui j'ai cru depuis que je suis là, puisque des joueurs comme Isma et comme Bilal, c'est des jeunes joueurs qui depuis 2 ans sont souvent avec nous et qui, je crois, donneront à l'avenir beaucoup au Maroc et qui ont déjà donné beaucoup, puisqu'ils ont gagné une Coupe d'Afrique U23 et ils ont pris une médaille olympique avec le Maroc, ce qu'ont pas fait certains. Donc voilà, pour le moment, c'est ma confiance. Mais Amine, bien sûr qu'il est toujours dans les projets, il est toujours dans la présélection. Et comme tout joueur en sélection, comme j'ai dit pour les joueurs de Botola, il doit continuer à travailler. Le jour où on aura besoin d'Amine, il sera là, j'en suis certain, il donnera le maximum. Pour le moment, c'est une autre option. Mais comme j'ai souvent aussi été en contradiction, peut-être que le prochain rassemblement, Amine sera avec nous, ou peut-être qu'il ne le sera pas, mais en tout cas, la porte, elle est ouverte. اول حاجه على حكيم ولا على دياز بحال اللي قلت وماشي قلت سي دو جوار كي سون بليسي دونك فوالا ils sont pas sur la liste. حكيم بليسا الماتش الاخر معنا دونك مازال ما لعب حتى شي ماتش ودابا عاد راجع لونطرينمون. وابراهيم تبليسا ملي رجع من المنتخب il en a la durée مازال ما عارفينش واش غيقدر يكون حتى في لو راسمبلمون de novembre. On regarde avec le joueur, avec le staff ديال Real Madrid, l'évolution ديال la blessure ديالو. ومن بعد كتقولي على اللاعبين ديال الجيش تقدر تهضر لي على اللاعبين ديال الرجاء ديال اي فرقه ديال بركان ديال بزاف تفراقي ديال البطوله. بحال اللي قلت ديما سي لا ميم كيسيون لا ميم ريزون كنقول سي دي شوا ممكن يكونوا يا دي جوار اللي يقدروا يستاهلوا يكونوا معنا mais j'ai des choix à faire. بحال اللي قلت il y a beaucoup de choix aujourd'hui باش تدخل في هاد l'équipe nationale. واخا ما كانش دياز اليوم ما كانش حكيم ما كانش يا دي جوار كوم ابو قلال اللي ما رجعوش واحد بحال حريت اللي ما كاينش il y a beaucoup de joueurs même à l'extérieur encore اللي كانوا معنا اللي ما كاينينش. وتا في البطوله بحال اللي كنقول la régularité, le travail, ما يطلقوش يدهم. Il y a les meilleurs exemples بحال اللي قلت مره اخرى مع سفيان مع الكهبي اللي ما كانوش اللي رجعوا. لا بورت اللي اوفيرت ا تو الموند ماشي ديال البطوله لا ماشي ديال البطوله. انا بعدا مدرب ديال البطوله دونك ما عنديش ديك البطوله ناقصه ولا كنشوف على لي بوست اللي محتاجين. كاين دي بوست باغ اكزومبل ملي غارديان بوت مازيناش بن عبيد شفنا في البطوله. ابخي كاين الدراري اللي لعبوا في البطوله اللي خرجوا على برا. على هادشي اللي بغيت انا نفرق هي اللي تقولوا البطوله كاينين اللي لعبوا في البطوله بحال خرجوا على برا وما في المنتخب. مي لو ميور ميساج اللي نقدر نسرد لهم هي يزيدوا يخدموا وان شاء الله اللي غيستاهل غيكون معنا. مي بور المومون لا كونكورونس elle est très élevée à certains postes باش نشوفوا شي واحدين. امام ريبوبليك سنتر افريكان بمدينه وجده. شكرا.